السلام عليكم. هذا الفيديو راح يكون على طبيعة ووسائل الصراع بين المعسكرين. هما 7. أولا، البحث عن مناطق النفوذ لتحقيق مصالح القومية. ثانيا، الدعاية المغرضة في وسائل الإعلام والكتب المدرسية. ثالثا، إقامة الأحلاف العسكرية مثل حلف وارسو وحلف الأطلسي، أو هو حلف الشمال الأطلسي. رابعا، الجوسسة. في أمريكا كاين CIA ولجنة الأمن ولجنة أمن الدولة السوفيتية اللي هي KGB. خامسا، السباق نحو التسلح كامتلاك أسلحة الدمار. سادسا، استخدام حقه في مجلس الأمن. سابعا، عدم المواجهة العسكرية بين الولايات المتحدة الأمريكية والاتحاد السوفيتي. إن شاء الله تكونوا استفدتوا.